شربتوا ببس لو بعدكم ابو؟ السادة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل عام وأنتم بألف ألف خير إن شاء الله. يا أبا الحسن، يا أبا الحسن، حبك دواء ويشاف كل من ما طاب، واجب نصلى على النبي من ينذكر داح الباب. علي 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 ويا النبي من صغره حد الموت، وحضر ويا النبي في آخر أنفاسه. علي الغمض عيونه وسداع القاع، وكان بحضن حيدر عمته وراسه. التهب دفن النبي والغسل والتكفين، هو وبعض صحبه وقله من ناسه، وهناك الجماعه تقاسموا الادوار، ثار من قبل موجوده العلاسه. علي ويا النبي من صغره حد الموت، حضر ويا النبي في اخر انفاسه. علي الغمض عيونه هو سداع القاع، وكان بحضن حيدر عمته وراسه. التهب دفن النبي والغسل والتكفين، هو وبعض صحبه وقله من ناسه، وهناك الجماعه تقاسموا الادوار، ثار من قبل موجوده العلاسه. بمولد امام الفرح عم بسروره وحل، بمولد امام الفرح عم بسروره وحل، وال الرسول بشروا والخير جاهم، وحل ما يحب آل النبي هي طب طوبن، وحل ما خاف ابد من بشر احكي ليلي والعلي. النبي لما الرحل وصى بامامك علو بخن اجوه الربع صرت انت فوقن، علو نصب نبينا على قائد لها الامه، وجمع اصحاب النبي ولها الجمع. امه اللي ضدك علي يتاكدن من امه ضدك اهل الكفر سمهم وهابيه، ونفذوا احقاد وذبح بيكم وها بيا، يكرهون شيعة علي ذول الوها بيا، بكل فاينة وكل حقد تلقاهم وجدهم تيهوا درب العدل صار الشرك جدهم، يقلوا لي لسبهم من احترق جدهم، لو بيدي نار وحطب وصليهم انا صلي، ولو بيدي بالراجمة ووحق وياهم صلى راية علم رفرفة ويا. اذن صلى على النبي واللي يكرهه حطه بنجاسه وحل. صلوا على محمد وآله. هذا ابو الحسنين بن عم الرسول، هذا الله يحبه ذا نحبه فرض، هذا زوج الطاهره الحره البتول، هذا ابو العباس تشهد للارض، هذا اللي سئل على السماء انا اعرفها السما طول بعرض، هذا قاتل عمر في يوم الاحزاب وقع في سيفك علي ما عنده حظ. اين فرسانك؟ يصيح على الرسول، صار بحها بصوت ما حد يعترض. بيوم كلها تراجفت قطعة الصوت والصحابة بدلوا شلنا غرض. وين فرسانك؟ يصيح على الرسول، صار بحها بصوت ما حد يعترض. بيوم كلها تراجفت قطعة الصوت والصحابة بدلت شلنا غرض. قال من يطلع له وطيه الجنان؟ قام ابو الحسنين بس هو انتفض، والنعم منك علي يا ابو الحسين، الما يحبك يا علي طب مرض. هذاك واحد بالسعودية، واحد بالسعودية يخاطب واحد من جماعتنا بالانترنت، قال له انتم الشيعة كذاذبة. قال له شلون؟ قال له تقولون فاطمة الزهراء سلام الله عليها ضربوا عليها الباب بالبسمار طب الضلحة، وين اكو بسامير قبل؟ قال له كان منعوا الوالدين، نوح بيش لزق السفينة؟ بأميري. فإلى هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في السعودية. هيئة للمنكر مسوين الجماعة، وهي شغلتهم مكيسة وبيها ليك. من تزور النبي وتبوس الضريح تلزم الشباك ويضربك بديك. لا تبوس القبر، لا تشترك يا حاج. شلون عين انصخل ويصيح عليك؟ ادري ابوسن ياهو محمد وهاب، شلون ابوسن قائد السفلية؟ كون هفه براسه بن عالي المعاد، على راسه وراسه بن تيمية. هيا للمنكر مسوين الجماعة، وهي شغلتهم مكيسة وبيها ليك. من تزور النبي وتبوس الضريح تلزم الشباك ويضربك بديك. لا تبوس القبر، لا تشترك يا حاج. شلون عين انصخل ويصيح عليك؟ ادري ابوسن ياهو محمد وهاب، شلون ابوسن قائد السفلية؟ كون هفه براسه بن عالي المعاد، على راسه وراسه بن تيمية. وفتوى عندهم لا تشاهد اي قناة الا وحده يستحب تنظر عليها بامر من مولانا، ولان مال سعود هاي حللوا روتانا. وفتوى عندهم ابد للزوره نبيك، عين الروتانه ساعه وهزهز بجسمك وديك. يعني اذا ترتاح كلش مش حتقدر انت حتغمض. كلكم شايفينه طلع. فتوى عندهم حرموا تلطم الشيعة وحللوا رقصة الدحة. يعني يصعد شيخ منعتهم كبير والجماعة يصفقوا له ويرقص على البعير. وفتوى عندهم بالدراسة كون دشداشة قصيرة، وذا 5 سنين تدرس كفها سويها لركبتك. يعني اذا مجتهد عندهم مصلة بس لفها برقبتك. وفتوى عندهم دير بالك تبتلس تسوي زلاطه، الطماطه خيار ما يصير التجامع، حسب راي الشيخ مالتهم حناطه. قل لي انت بربك احكي، شفت يوم خياره تغمز للطماطه؟ وفتوى عندهم لابن جبرين السخيف، ذبحوا اهل الحسا كلهم واقتلوا اهل القطيف، لان شيعة على ذولا يعني ذولا مشركين وكل ذنبهم تدري شنو؟ شي يحبون الحسين. ان شاء الله هسه نجيكم مثل جيت 40 13 مليون تمشي الزور ابو القاسم وآل الطاهرين. يعني شردوا لان كلش قافلين، اللي يحصل شرده يشرد لو يسوي بشكل جده. ذاك ابن العاص لما شاف امير المؤمنين هاي العام مالتي احنا نقعد بنتي الصدر، قالت يما ما اشتري لي موبايل بدي اروح مشي. قلت لها يما ما بيك هاي القات اروح حال حال الناس كلها راحت ما شنو، اشتريت لها موبايل. صبحنا من الصبح ما لقيناها، 5 ايام ندق عليها ما شيله. ابوي قال جحصوه هنا وين القاها؟ 13 مليون ورا الزياره عود ادور عليه. ورا 5 ايام جتنا قالت الله ولحد خابرني، لحد سال علي. قلت له يما نخابر عليك وما شيلينه. قالت وين؟ جرته ماخذ الريموت. قال ابوي وين اخابر؟ على الجزيره. الو بابا فين؟ بابا طالع ما موجود، ولا تسأل عن بابا فين، بابا تلقاه ضايج هسه دايخ ويدور تعيين. الو بابا تلقاه يم المصدر تعبان هناك وما يقدر، يا ساعة يموت ويتفجر دايخ شي دبر 2000. الو بابا شفته يدعو الرب، رب الموز اعوج ما نحبه، يا رب نزل سعر الدبه سويها 150. الو بابا خوب الشرطه كل 20 بنفس النقطه، بس صارت بالسبعه وغفه، لو تلقاه يخابر قاعد لو تلقاه ياكل بلفه. خوب اللوري لما يفوت اسود حظه، كلها تعوف النقطه وتركض بس فد ركضه، ولو يطلع ابن البولان لازم يعطيهم 50. الو بابا والنواب. بابا بابا شبعوا كلش، واحدهم ما يطب الباب واصغرهم ظل ما يتحاكى. طبعا بابا ياكل موز ويضرب باكه، اكل ونوم وسيارات وقاعد يقبض بالشدات. بابا يا وطن كلاوات. ضوقه بس ضوقه بس. سحقت واحد، يلا مو مشكلة. واخيرا يا برحنا نمو صلح الكهرباء، ابتلينا بهالبلد هذا ابتلاء. يا وزير تحطه يلغب بالجيوب، يلغف بمالاتك ومالاتي. بعد لا تنتخب واحد بالعراق وانا علمك تنتخب كالاتي. رئيس الدولة نحط احنا مراد وعلم دار نحطه ويميماتي. شكرا.